الجميع خصوصا الخليجيين يتساءلون لماذا المغرب يعتبر قبلة معروفة للسحر. سألنا الحاخام أبراهام المعروف بفك أخطر أنواع السحر بمدينة أكادير المغربية، وإليكم الإجابة. هو السحر كاين في العالم كله، ماشي غير في المغرب، في أي بلاصة اليوم malheureusement كاين هاد الشيء ديال السحر. والسحر حاجة واعرة بزاف، لحقاش السحر هو حاجة اللي هي الشيطانية، وبنادم اللي كيستعمل السحر كيدخل واحد l'énergie في السحر، ديك l'énergie كيدير بعض الخطرات الكارثة العظمى. حنا كل نهار الجمعة ملي كنمشيو للجامع مورا ما كنصليو الصلاة ديال الظهر، حنا كنفشخو، كان عندنا القراية اللي كنقراو باش نفشخو هذاك السحر. كيقولوا بان اليهود معلمين في الكتبة. وعلاش اليهود معلمين في الكتبة؟ هو بان حنا غادي نفسروا اش اليهود كيديروا باش الناس ما يمشيو غلطين. الناس كانوا كيجيو بزاف عند اليهود في العالم كله، انه اليهود عندهم الكتبة اللي هي فيها حتى الكتبة ديال العربية، تيبغي يقول عندهم الكتبة ديال اليهود، وعندهم الكتبة ديال المسلمين، وعندهم la Kabbale اللي هي كتبه اللي كتبوها بزاف ديال العلماء وخرجوها من بزاف ديال المصاحف. اليهود معلمين باش يفشخوا السحر، تيبغي يقول في الساعة اللي كيكون السحر عندهم الفرصة باش يحيدوا داك السحر. الى شي واحد كيكون فيه لا رياح وكيطيح، اليهود معلمين باش يحيدوا له بالكتبه هذوك الرياح. وجدودنا بزاف المرات جاو عندهم الناس كان فيهم الرياح وعطوهم، كتبوا لهم داكشي اللي كتبوا لهم وعلقوا داكشي في العنق ديالهم ووصوهم ما يمشوش بهاد الحاجة للحمام وما يمشيو بهاد الحاجة للبحر. و طرا واحد النهار واحد البنت جات عند جدودنا و كطيح، ملي دار داك الحرز ما بقات كطيح، ملي حيدت من داك الحرز ما عرفتش طلع عليه ولات كطيح. قالوا ليها ديتي هاد البنت الحمام ولا البحر، وملي حلوا الحرز كيلقاوه ما فيه والو، كيقول لها جي تشوفي الحرز تفشخ. تيبغي يقول فهادشي ديال الرياح كانوا كيجيو خوتنا المسلمين عند اليهود كانوا كيعاونوهم باش يحيدوا لهم الرياح. الجريه الا كتكون واحد المراة كيكون فيها الجريه، والجريه بعض الخطرات كتجي من الخلعة، كانوا كيجيو عند جدودنا كانوا كيعاونوهم باش يحيدوا هذيك الجريه. والحمد لله كانوا بزاف ديال الحوايج كانوا الحمد لله متصليحين بهم، كان عندهم عند سيد ربي كان تيعاونوهم في دوك الحوايج. كشي باش كيقولوا بان اليهود عندهم الكتبة اللي هي زعما مزيانه. احتراماتي لكل من الديانات واحتراماتي لكل من الناس اللي كاينين في العالم. كما انتهزت الفرصة لأسأل الحاخام أبراهام على سحر التوكال المفتشي في المجتمع المغربي والذي تسبب في وفاة الفنانة المغربية الشهيرة إيمان تسونامي. فهادشي ديال السحر كاين الحوايج اللي بنادم تيخصو يحضي راسو باش ما يديرهمش. كاين الله يحفظ اللي كيقولوا التوكال. اشنو هو التوكال؟ التوكال هما بزاف د المرات كيشدوا العظم ديال شي واحد اللي مات وربي يفكنا وفكهم، كيطحنوا هذاك الشيء وكيعطيوه الرجل يشربوه، اما في القهوة اما في شي حاجة كيعطيوه باش يشرب دوك الحوايج. بزاف د المرات. كيديروا شي حوايج اللي هما ربي يفكنا ويفكهم، ما خص بنادم يديرهم. بحال دابا نقولوا كيغسلوا الميت، وملي كيغسلوا داك الميت كيشدوا الماء ديال داك الميت وكيديروا به شي حوايج اللي بنادم تيخصو يحضر راسو ما خصوش يديرهم. كاين بعض الخطرات اللي كيموت شي واحد وكي يشدوا اليد ديالو وكيديروا به الفرص ولا كيديروا به كسكسو. هذوك الحوايج كلهم واعرين وبنادم ما تيخصوش يستعملهم. وبعض الخطرات بزاف ديال الناس اللي كيستعملوهم هذوك الحوايج ربي يفكهم، هذوك الحوايج سيد ربي vraiment حرمهم، انه كيجيبوا البنادم يموت. كانت واحد قالوا واحد المراة سميتها السونامي الله يرحمها ويوسع عليها، قالوا بان عطاوها التوكال، وهذاك التوكال هو اللي جلب ليها الموت. انه حيت كنعرفوا كيفاش كيكون داك التوكال، الله يحفظ، بنادم كيبدا il perd le poids، كيبدا ما يقدرش ياكل لانه داكشي كيدخلو للجسم ديالو وكيبدا يضعف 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 حتى كيموت. كاين في السحر اللي كيديروا البنادم في القبر المنسي، هاتو اليهود معلمين باش يفشخوه. Normalement ملي كديروا في القبر المنسي ما تقدش تفشخو. انه علاش كيديروا في القبر المنسي؟ باش داك السحر كيشد، انه داك القبر تا واحد ما كيجي عليه، وداك الشيء كي الله يحفظ معلمين اليهود باش يحيدوا ليه دوك الحوايج. كما تكلم الحاخام أبراهام على سحر الربط المعروف بالمغرب بسحر التقاف. كاين الحوايج اللي هما جدودنا العلماء اللي حنا كنا كنعرفو اللي هما كانوا ثقاف. الا كيكون واحد كيكون مثقف كانوا كيجيو لعند جدودنا وكانوا كيحلوا ليه داك الثقاف. وبعض الخطرات الثقاف كيكون كيديروه في شي حوايج اللي حنا ما بغيناش نهضروا ليهم على دوك الحوايج، لا ما يمشيو يديروهم والذنوب يكون علينا. Donc حنا ما كنقولوش كيفاش كيتقفوا، ولكن كانوا كيجيو عند جدودنا وكانوا كيحلوا ليهم الثقاف. كيقول بان عند اليهود c'est vrai. وكنعاود نزيد وكنقول احتراماتي لكلهم الناس اللي سيد ربي خلق في هاد الدنيا، اليهود مسلمين نصارى، كنحترموهم، كنحترموا الديانة ديالهم، كنحترموا المسلمين، ما عندنا حتى شي حاجة contre المسلمين، الله يحفظ، ديك الحاجة ما كايناش، غير هو حنا كنفسرو. كاينه ce qu'on appelle la Kabbale. La Kabbale هما كاينه فيها جوج الحوايج، ولكن حنا غنهضروا على الحاجة اللي ممكن تستعملها. كاينين فيها الحوايج اللي هما بزاف روحانيين، روحانيين هما كاينين تاع المسلمين بزاف ديال الحوايج اللي هما روحانيين. حنا كنهضروا على هذاك premièrement داك الثقاف اللي كاين اللي قلنا كيفشخوه اليهود وكيعرفوا كيفاش يحيدوه. واخا بعض الخطات المراة كيتقفوها باش ما تجوج، ولا الراجل كيتقفوها على شي حوايج، ربي يفكركم اليهود معلمين باش يحيدوا دوك الحوايج. هاد الكتبة اللي قلنا كلها هادي كتبه اللي هي جدودنا كيعرفوها. كاينه حاجة اللي غنتكلم عليها هو la Kabbale، اللي هو حاجة اللي هي قديمة بزاف، اللي هي كيعرفوا يحلوا بها الثقاف، كيعرفوا باش المراة باش تتزوج، كاين المراة اللي كيتقفوا على الزواج، كيعرفوا كيفاش يديروا باش ان شاء الله يجيو الناس ويتزوجوا بها. بعدين الا كي بعد الخطرات كياكل التوكال، كاين بعد الخطرات كنعرفو كاش نعطيوه باش يشرب، باش داك التوكال يتحيد منه على يقين. نطول سيدي ربي يخلينا ديما نمشيو في الطريق ديالو، و سيدي ربي يعاوننا باش نعاونو عباد الله، وسيدي ربي يبعد علينا كل ما هي حاجة اللي سيدي ربي غضب عليها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المغاربة ديالنا ومسلمين جميعا كنبغيوكم، حنا ديالكم وانتم ديالنا، نحترموكم وتحترمونا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحاخام الأكبر أبراهام من القدس. للمزيد من المعلومات عن عالم السحر المغربي، لا تنسوا قراءة كتاب Sneaky Showbiz أو المشاهير والسحر الأسود، الصادر لحد الساعة بالإنجليزية، الإسبانية والفرنسية. ولا تنسوا الانخراط في القناة للمزيد من قصص السحر بالمغرب.